رسميا للدور القادم، لكنه يريد أن يتأهل كأول المجموعة الرابعة، المجموعة التي لا زالت كل الاحتمالات عزيزي المشاهد قائمة فيها، نعم بنسب متفاوتة، ولكن كل الاحتمالات قائمة في هذه الأمسية الكبيرة هنا في العاصمة القطرية. أصبح ملعبا لنادي الريان، وعندنا مدرب الريان ميشيل لودروب، الرجل الدنماركي الكلة المتقدمة للغاية. هذا رامون دياز، فهد المفرج أيضا موجود، المدير أيضا يحضر. في المقابل لدينا اللاعب محمد علاء الدين الذي يبدأ هذه المباراة. هذه تشكيلة الرهيب، هذه تشكيلة فريق نادي الريان في مباراة اليوم. ماذا عن الزعيم؟ ماذا عن الفريق السعودي الكبير الهلال بألوانه البيضاء؟ الهلال وأيضا حتى لو خسر في هذه المباراة وتعادل مثلا بيروز الإيراني في مباراته أمام الوحدة الإماراتي، لكن انطلاقة قوية جدا وخطيرة. التهديد الأول المباشر في الكرة الماضية، الكرة قوية. الهلال النهائية في دوري أبطال آسيا أمام سيدني، هذه محاولة خطيرة كانت ولا زالت قائمة للأمام. الكرة الماضية تحولت من جانب لاعبي فريق الريان إلى ضربة ركنية تحت أنظار ياسر القحطاني. ياسر القحطاني الذي قال عنه الهلالي الرائع جميل كان ولا زال. هذه كرة قوية خطيرة وفرصة للأمام لعبت، ولكنها بعد ذلك أبعدت وعادت الآن. كرة تبعد، كرة تعود. الريان في هذه اللحظات في وضعية خطيرة، وحاول في الكرة الماضية رودريغو تاباتا. مباراة سريعة في غاية السرعة هذه المباراة، انطلاقة تأتي للأمام. نواف العابد يأتي بكرة الآن في المكان السليم لعمر خريبين، يمر في الكرة الماضية. لا زالت المحاولة قائمة، التسديدة نعم اصطدت ووصلت الآن لأن تكون لخارج أرضية الملعب في محاولة كانت. هذه الكرة الخطيرة جدا، هذه الكرة من جانب المدافع. ناثان تقدم في الكرة الماضية، ولكن عبد الله المعيوف كان في نفس المكان، كان في نفس المكان. يا لها من مباراة ويا لها من أجواء ويا لها من 11 دقيقة في غاية الروعة حتى هذه اللحظة. حضرت في الكرة الماضية بداية جميلة جدا. بعض المباريات، بعض البدايات ما ودك المباراة تنتهي، فما بالك بهذه الانطلاقة. هذا عبد الله الزوري يأتي بمحاولة لنواف العابد. الله الله الله، حلوة المباراة، حلوة المباراة. تهديد رياني ورد هلالي، والكرة إلى ضربة ركنية، إلى ضربة ركنية جميلة جدا بالفعل لهذا اللاعب عبد الكريم نعنزيم، ومحاولة ولكنها بعيدة كل الوقت. قطري لأن الريان انحل ثانيا سيقابل الأخوية، وسيكون لقاء قطري في الدور 16. هذه كرة تلعب الآن، هذا ميليسي جميلة كانت وللأمام، وهذه خطيرة. فرصة للأمام وفرصة جول للهلال. الهلال يسجل ويتقدم، الزعيم السعودي يسجل ويتقدم، والهدف بالفعل يأتي بلمسة للهلال. تقدم للأمام ميليسي، نعم نيكولا ميليسي. بدأت من العابد ثم نفس اللاعب ثم عمر خريبين، تابعها نواف العابد، والمتابعة كانت الأخيرة من ميليسي. يأتي الآن ويسجل في الكرة الماضية. المتابعة كانت عمر باري، قدم ما يمكن أن يقدمه. نابال حتى نروض المستعصية آسيا ونصبح لها أبطال. الشوط الأول من هذه المباراة أيها المشاهد الكريم في كل مكان انتهى. الأعلام هنا أعلام زرقاء. هذا الرجل مع فريقه قدم شوط أول محترم بكل معنى الكلمة، كان الأفضل وربما كفرص كان الأخطر في الشوط الأول من المباراة. لم تترجم أفضلية الريان إلى أهداف في الشوط الأول، ولذلك دوري سيباستيان سوريا هذه تشكيلة للريان، ما في تغييرات، نفس التشكيلة التي خاضت الشوط الأول من المباراة تبدأ كذلك الشوط الثاني من المباراة. الوضع كذلك في نادي الهلال بعبد الله المعيوف، فيصل درويش هو في الرياض، والمباراة قبل أن تبدأ، وسيكون الحديث مستمرا بعد ذلك. هنا محاولة من ضربة ركنية جميلة بالراس كانت بالفعل من جحفلي. محمد جحفلي ارتقى عاليا فوق الكل في الكرة الماضية وسدد الكرة الراسية الماضية عند عمر باري حارس المرمى. هذا محمد جحفلي. الثلث الأخير من طبعا ملعبه تأتي دائما وأبدا عن طريق
الموهوب الكبير نواف العابد، وهذا موهوب آخر سلمان الفرج. يتقدم الآن ويأتي بكرة لعبد الله الزوري في المكان السليم. هذه خطيرة جدا، والتسديدة تأتي والتصدي، والكرة تذهب الآن لأن تكون إلى ضربة مرمى في الكرة الماضية. هذا المرور من عبد الرحمن الحرازي في الكرة الماضية، وبعد ذلك طبعا فقد الكرة، وصلت للزوري، والزوري جاء بالعرضية والعرض. الشوط الثاني ومرت 10 دقائق في الشوط الثاني، لا زال العمل مستمر ولا زال مستمر. تباتا، وهذه خطيرة للري. جول نعم، يعود الريان عن طريق سوريا. سيباستيان سوريا يعيد الريان للمباراة ويعيد الريان لدوري أبطال آسيا، والأمة الريانية تحتفل. نعم، الرهيب يعود في لحظات فيها إصرار واضح. شوف تباتا اللي تقدم في الكرة الماضية، وبعد ذلك سوريا سدد الكرة الماضية، مرت من عبد الله المعيوف، ما كانت قوية ولكنها مرت من المعيوف ووصلت إلى الشباك، وبالتالي يتعادل الريان عن طريق سوريا وهو خارج أرضه. كرة إلى ضربة ركنية للهلال عالية وللأمام، وقوية جدا كانت الكرة الماضية، لكن عمر باري هذه الكرة الماضية، وهذا الزوري عبد الله الزوري الذي ارتقى عاليا. وحتى الآن لم يدخل سيرجيو غارسيا في هذه المباراة حتى هذه اللحظة، لا زال مقتنع بكل الحضور. وهذه محاولة الله هو تباتا ياتي بهدف، ولا أجمل، ما في أجمل من هكذا هدف، ما في أروع من هكذا هدف في غاية الروعة يسجله الرائع تباتا. نعم، شوف الأمور تغيرت. الشوط الأول هلالي بهدف، شوط ثاني رياني. الله كرة في مقتل، لا تصاد ولا ترد. هذه أصعب الكرات، هذه الكرات القاتلة. نعم، تباتا يتقدم الآن الريان بهدف. الآن لفريق نادي الريان، تعود مرة أخرى من جانب جحفري، وصلت الآن في الجهة الأخرى لفريق نادي الهلال عالية وللأمام. هذه خطيرة. الله يا هلال، يعود الهلال في لقطة في غاية الروعة. يعود الهلال عن طريق عمر خريبين. كان ممكن نقول 3-1 للريان، لكن الآن شوف ميليسي، المتابعة جاءت من عمر خريبين الذي تلاعب هكذا. هذه الأولى أنقذها باري، الثانية بعد ذلك عمر خريبين. يا له من صفقة، ويا له من لاعب يأتي في التوقيت المناسب ويبدع ويتألق بقميص الزعيم السعودي. نعم، يعود الهلال. القدم، الكرة في الجهة اليمنى، محاولة قائمة الآن. الريان والهلال، والتعادل الحاضر حتى الآن لهدفين. هذا إدواردو تقدم الآن وأرسل كرة بعد ذلك للبديل. سالم الدوسري جاء بكرة لنواف العابد، واحد من رجال الهلال المتألقين في مباراة هذا المساء. هذه كرة كانت ولا زالت خطيرة. الله هدف هلالي ثالث، وأمسية هذا اللاعب ميليسي وليس ميسي يسجل الهدف الثالث بعد عمل كبير. بالمناسبة
عمل كبير، عمل كبير، ما في سرعة اطلاقا. شوف نواف العابد، سالم الدوسري، عمر الخريبين، وبعد ذلك الكرة في المكان السهل لميليسي. ميليسي على طريقة ميسي يأتي بالهدف الثالث الآن، والهلال يتقدم بثلاثية في مباراة ما ودك تخلص. مباراة محاولة قائمة الآن، شوط ثاني من المباراة، دقائق 8 أخيرة. الريان يرمي بكل أوراقه الآن للأمام. دانيال جوما يأتي بكرة الآن إلى رودريغو تاباتا، ريانية سيرجيو غارسيا يسدد، جول جول. هو البديل، هو البديل، هو البديل، هو البديل. تأخر البديل ودخل سيرجيو غارسيا وجاء بالإضافة، جاء بالإضافة. كل الريانية كانوا يطالبون بإشراك سيرجيو غارسيا، دخل أخي عبد الله الحافظ الآن، والهلال يتمنى أن يحتفظ الآن بشباكه طبعا، والكرة عالية وللأمام، كرة من ضربة ركنية خطيرة، جول. هدف هلالي رابع، هدف هلالي رابع. الهلال يتقدم برباعية، الهلال يضرب برباعية، وخريبين يسجل ثنائية. وفي انذار هنا وهناك، في انذار على العابد، وفي انذار كذلك يبدو على رودريغو تاباتا. ما الذي حدث؟ ما الذي حدث؟ ما الذي حدث؟ لكن اللي حدث ان الهلال سجل والهلال تقدم. ويا لها من مباراة، هذه الكرة من ضربة ركنية لعبت هكذا، ما في تسلل اطلاقا، لان التغطية موجودة من اوتافيو ناثان البرازيلي. نعم كان مغطي، وبالتالي خريبين ما كان في حالة تسلل. عينك على ناثان كان مغطي، نعم، وبالتالي لا وجود لها تسلل. وخريبين يعرف من اين تؤكل الكتية الان. ضربة ركنية عن طريق هذا اللاعب تاباتا، كرة من ضربة ركنية كانت ولا زالت خطيرة جدا، ولكنها تذهب بهذه الصورة وتصل بعد ذلك إلى خارج أرضية الملعب. الهلال بطل المجموعة ب 12 نقطة، وبيرسبوليس الإيراني ب9. هي الأفضل للريان. الهلال تعامل مع المباراة بذكاء كبير، ووصلت الأمور إلى نهاية المطاف، والهلال أول المجموعة يواصل الطريق ويستمر في طريق البحث عن البطولة المفقودة منذ سنوات طويلة. انتهت الأمور، مبروك للهلالية وحظا أوفر للريانية، وبالتالي أيضا الآن الأمور أصبحت واضحة في المجموعة الرابعة. الهلال أول المجموعة ب 12 نقطة.